নূর মোহাম্মদ আপনাদের সম্মুখে একটি নাত পরিবেশন করবে। তারপরে তৈরি থাকবে ছোট্ট একটা ইংরেজি বয়ান করার জন্য মোহাম্মদ রিজওয়ান। السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنعود معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. سنعود معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. سنعود معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل والآر. بسلاح الحق البتار سنحرر أرض الأحرار ونعيد الطهر إلى القدس من بعد الذل والآر. سنعود معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. سنعود معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. وسنمضي ندك معاكلهم بدوي دام يقلقهم وسنمحو الآر بأيدينا وبكل القوة نردعهم. وسنمضي ندك معاكلهم بدوي دام يقلقهم وسنمحو الآر بأيدينا وبكل القوة نردعهم. سنعود معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. سنعود معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصب وبكل القوة ندفعهم. لن نرضى بجزء محتل لن نترك شبرا للذل ستمور الأرض وتحرقه في الأرض براكين تدلي. لن نرضى بجزء محتل لن نترك شبرا للذل ستمور الأرض وتحرقه
في الأرض براكين تدلي سنعود معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصبا وبكل القوة ندفعهم سنعود معاركنا معهم وسنمضي جموعا نردعهم ونعيد الحق المغتصبا وبكل القوة ندفعهم